أبدأ بكلامي بتحية الإسلام، السلام عليكم وعليكم السلام، جايكم رفاعي يفضحكم يا خرفان. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ اليوم حلقة جديدة، اليوم vlog وراح نطلع واشوفكم حياتي اليومية واني شو اسوي ما اسوي، وراح نروح هسه، راح اطلع اني اروح اشوف سيمو ولا نروح هناك، نروح للقاعة مال الحديد. هلا بالشباب، شلونكم؟ وهسه اني جيت مشي وراح اروح على سيمو، لقيته قاعد مقنبص. ها هلا سمسوم، شلونك سيمو؟ شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ امورك؟ شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله. شلون صحتكم؟ هذول الشلة ويانا. شلونكم شباب؟ شلون صحتك؟ شلونكم متابعينا؟ أخباركم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم حبينا نسوي لكم نسوي عن vlog. حياتنا اليوميه. شو نسوي انا سيمو يوميا العصرية؟ ها؟ يلا نتوكل. يلا نتوكل. يلا كما لا عيني شباب. الله وياك. يلا راح نطلع هسه، انا وين نروح؟ للقاعه مال الحديد، وين؟ للقاعة لو نروح للسوق نتعشى؟ لا، للقاعة. نروح للقاعه. نروح للقاعة. انا اليوم تعبان ومريض كلش. اي والله، اليوم حنروح نتونس شوية. اي سيمو، شكو ماكو؟ والله ماكو شيء. ها هسه انا سيمو. والله بخير، بعد روح، شو اخبارك انت؟ والله بخير، شكو ماكو؟ والله ماكو. السلام عليكم. السلام عليكم، يا هلا. طالعين نتونس لو طالعين نلعب حديد؟ نروح للقاعة مال الحديد. القاعة مال الحديد. اي سيمو المعضل، انا بعدني. اليوم منتهي، صاير خرده. انا بعدني والله، يعني صار لي هيك 4 ايام دا اروح وياه. واني غدي ما صار لي هوايه. اي بعدنا راح نصير، اقول لك من نصير جون سينا، ها من نصير جون سينا الزمني، لان ما اسيطر، اقتلهم كلهم. والله اني خايف. اول ما افوت راح اطب براسي بيناتهم. هسه نشوفكم. بس لا حد يضوجني جوا، okay؟ ترى اذا يضوجوني ابتلي بيهم كليتهم والله، عجنهم. والله ادري بك راح تعجنهم عجن. اي، اقلب السالفة انت بس، اقلبها وي. انا خارج غوص، اقول لهم ما اعرفه. لان راح توقعني بمشكلة وتعال فكني سيمو، اقول لك والله ما افكك لو تموت. ليش ما تفكني؟ كل من يقول يا روحي. ها سيمو، شلونك؟ شلون صحتك؟ ها شباب، شلونكم؟ هلا الملاوي، هلا. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شلونك مصطفى؟ هلا ابو البلاوي. حجي. شلونك؟ لك يا ابو البلاوي، ابو البلاوي على الهوا، انا ابو المصايب. هلا ابو المصايب. يلا، محتاجين شيء؟ يلا خلينا نطلع. جايين، راح نروح. وقف يا خرا. يلا امشي امشي. ها سيمو، ايش تسوي؟ اي نفس الالات وزود. يلا شلونكم؟ شو اخباركم حبايبي؟ ان شاء الله زينين. هذا ابدل وراح اشوفكم البطولات. اي على اساس جون سينا انت ذا، ترى خليهم يجقموك هسه كليتهم. هلا بيكم شباب، هسه قاعدين ها نتمرن. شاء الله خلصنا تمرين، واتمنى كان ال vlog عجبكم. وسيمو هذا طلع. شلونكم حبايبي، شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم حبينا نشوفكم يومياتنا، شو نسوي ما نسوي. ان شاء الله تعجبكم يومياتنا. مع تحياتي لكم سيمو. Bye. Babylon.